بخير بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا يلقاكم بصحة وسلامة. اليوم عندنا جوج وصفات، جوجهم محاربين للبرد وجوجهم محاربين للسعال اللي هو الكحة، وغادي يخليونا نستغناو على هذوك لي سيرو الادويه ولي زانتيبيوتيك اللي كنقلبوا نشربوا فيهم. والوقايه خير من العلاج، واحسن شيء هو نستعملوا مواد ديالنا طبيعيه اللي كبروا بها جدودنا واللي ما عندها حتى شي اضرار. جوج وصفات اليوم ساهلين ماهلين، المكونات ديالهم كاينين في كل مطبخ في اي بيت. الوصفه الاولى غادي تكون من بنانه. من بعد ما كيطيب البنان وكنبداو نقلبوا شنو غنديروا به، واش غنديروه عصير، واش غنديروه نرميوه، واش هذا. لا، حنا اليوم غنديروا به دواء. دونك عندنا بنانه تكون طايبه، وعندنا سكينجبير طازج، وعندنا العسل. ماشي شرط يكون عسل حر، اي عسل، لان احنا بغينا الحلاوه ديال البنان والحلاوه العسل يخليونا نكحوا هذوك لي ميكوز وهذوك الفيروسات اللي كيتكونوا في الصدر ديالنا في بدايه الاصابه ديالنا بالانفلونزا او البرد. دونك الوصفه سهله. شنو غنديروا؟ غنقبطوا، غنزولوا هذا باش نصاوبوا الوصفه قدامكم. غنقبطوا الطار، غنجيبوا بنانه، غنزولوا لها القشره ديالها. انا تعمدت نوريكم البنانه وهي طايبه باش تعرفوا بان ماشي البنان اللي كنكونوا عطشينه، لا، لازم يكون طاب. نحاولوا نخليو ليها هادو اللي ديما حنا كنا كنزولوهم وكنقولوا لا ما صالحين والو، لا، هادو مفيدين بزاف. ماشي الصفراء، ماشي هادي، لا، هادي. نتمنى يكون تيبان لكم في الكاميرا هاد الخطوط اللي كنزولوهم وكناكلوهمش في البنان. غادي نجيبوا شوكه، فرشات، وغادي نمعكو هاد البنانه هادي مزيان. غادي نضيفو ليها سكينجبير اللي انا بشرته من قبل باش ما نطولش عليكم الفيديو. قيمه تقريبا معلقه كل بنانه، غادي نديروا لها تقريبا قيمه معلقه مويه، ما كبيره ما صغيره. من بعد غادي نضيفوا لها تقريبا معلقه ديال العسل، ماشي شرط يكون حر، ولا كان حر مزيان، غير تفاديا على الدراري الصغار، لان العسل الحر ماشي دائما تيقدروا عليه، بعض الاطفال ما تيقدروش عليه. دونك من الاحسن غير يكون عسل ديال الاكل في جوده مزيانه. ولكن الا كنتي غديري الوصفه لشي حد كبير ماشي مشكل يكون الحر. كنخلطوا هاد الوصفه ديالنا، هاد المكونات بثلاثه مزيان. غير البنات هاد الوصفه ما تفوتش 3 ايام تجنبا للاكسده. دونك الكميه اللي غنديروا بنانه هادي، راه هاد الكميه هادي راه كافيه. كتعرفوا بان الرواح كيعادي، الله يستر، اي واحد جا الرواح كيعادي الدار كامل. دونك هاد الكميه هادي الا كانت لشخص واحد راه غتكفي 3 ايام، ولا كانت ل3 ولا 4 ديال الناس في الدار راه غادي تكفيهم نهار واحد، ليله واحده. يعني تخاد بالليل قبل ما نعسو معلقه منها ونتغطاو، وان شاء الله لغدا ما يكون غير الخير يا رب العالمين. كنجيبو معلقه، كنجيبو قرعه اللي تكون الزاج نقيه معقمه كلشي، وكنضيفوا ليها، يعني ماشي كنضيفوا ليها، نحطوا الوصفه ديالنا في قرعه. ماشي شرط تدخل الثلاجه لان حنا دابا في الحال بارد. تخاد بالليل كما قلت لكم قبل ما نعسو ونتغطاو. هاد الوصفه هذه البنات ما ياخذوهاش الناس اللي عندهم الضغط الدموي، لان اغلبيه الموالين الضغط الدموي كيكون عندهم مشكل مع
سكينجبير هو الزنجبيل. دونك يتفاداوها مالين الضغط الدموي. قرعه تسد مباشره من بعد ما نملؤوها بالخليط ديالنا. وها هي الوصفه ديالنا الاولى وجدات بكل سهوله، يمكن لك توجديها في نفس النهار وتخاد في نفس النهار. دابا غادي نبداو الوصفه الثانيه. معكم بنات وصفتنا الثانيه رائعه جدا، هذه يمكن لك تحتفظي بها العام كامل، متكونه من الشريحه ديالنا البلديه، شريحه المغرب، لان حنا دابا ولاو عندنا شريحات من انواع من يعني بلايص كثار. الثومه من الاحسن تكون الثومه الحمراء وتكون في جوده، يعني تكون مزيانه، وزيت الزيتون. اشنو غنديرو؟ ملي نجيبو الشريحه ديالنا ما نغسلوها ما والو، ناخذ غير منديل نقي اولا فوطه الكوزينه ونبللوها بشويه ديال الماء ونمسحوها من هذيك الغبره والتراب وداكشي اللي كيكون فيها. غادي نحلو الشريحه هكا، تاكدوا بان ما فيها والو، لا حشرات لا والو. وغادي نجيبو فص ديال الثوم، الا كانت فيه شي ضربه ولا شي حاجه نزولوها. غادي نديرو الثومه في الشريحه بحال ما هكا. غادي نعمر الشريحات ديالي كاملين، غادي نحطهم في كسكاس، غنديهم يتفوروا على البان ماغي، وغادي نرجع معكم باش نقول لكم شنو غنديروا. دونك سهله، شريحه بعد ما نقيناها وفص ديال الثوم درناه في قلب منها، وغادي نديوهم باش يتفوروا. غنعمر هاد الشريحات هادو باش ما نطولش عليكم لا فيديو، ونديرهم في كسكاس يتبخروا ويكون مغطي كسكاس البنات تغطيوه، ونرجعوا باش نكملوا الوصفه ديالنا. رجعت معاكم بنات من بعد ما الشريحه ديالنا تفورات واحد 10 ديال الدقائق، تكون بهذا الشكل هذا وتفور وهي مغطيه. غادي نجيبو فوطه في الكوزينه تكون نقيه باش نشفو الشريحه ديالنا من بخار الماء. دونك غادي نهزو الشريحه بحال ما هكا غير بشويه باش ما تخرجش منها الثومه. غادي ديروا الكميه اللي تناسبكم، انا راه مازال عندي بغيت غير نشارك معكم الوصفه. ديروا الكميه اللي بغيتو، راه كتبقى العام كامل كيوقع ليها والو، لان سبحان الله الزيت البلديه كتمنع الاكسده. محتاجينش حنا نطيبوا الثومه، يعني ماشي محتاجين نخليوها حتى طيب. نديرولها بحال ما هكا، غادي نديرو هكا غير نشفوها من داك الماء شويه. من الاحسن تكون فوطه ماشي مناديل ورقيه لتفادي ان الشوائب ديال المناديل الورقيه تلصق لينا في الشريحه ديالنا. دابا غادي نجيب شريحه بحال ما هكا وغادي نعمرها في قرعه ديال الزاج اللي تكون كيف ما كنعرفوا كاملين، معقمه ونقيه وناشفه من الماء، ما يكونش فيها الماء. هاد الوصفه البنات رائعه البرد، ياخدوها الكبار والصغار. وصفه قديمه كانوا كيستعملوها جدودنا قبل ما يكون هادشي ديال الادويه وهادشي ديال. وديري منها الكميه اللي بغيتي، حتى كيلو د الشريحه وتعمريه غير الشريحه. ديما نسحوها ننظفوها من هذوك الاتربه والغبار اللي تيلصق عليها ملي كتكون معروضه للبيع. دابا حتى درنا الشريحه ديالنا هكا في القرعه، خصنا نغمروها بالزيت، الزيت ديال العود، زيت البلديه، زيت الزيتون، كل واحد واش كيسميها. غادي نضيفوا الكميه اللي غادي تغمر لينا الشريحه والثومه.
وسبحان الله الزيت البلدية مانع للأكسدة. أي شيء كانت فيه زيت البلدية ما كيغمالش ما كيخسرش. وكنتمناو ببركة الآية اللي ذكر فيها ربي سبحانه وتعالى التين والزيتون تكون هذه الوصفة مباركة وطيبة للجميع يا ربي. وكنتمنى لكم دائما الصحة والسلامة، ولكن ما فيها باس ناخذ احتياطاتنا. إذا كان البرد نحاربوه قبل ما يولي سخانة ويولي فيروسات ويولي أمور اللي غنمشيو للطبيب وعليها نسدو مباشرة. وها هي هادي غادي نخبعوها غير في البلاكار، ما ديرها لا في الثلاجه لا في والو، في البلاكار ديالك تبقى مخبعه العام كامل ما عنده ما يوقع ليها. دونك عندنا جوج وصفات، بنان مع سكينجبير والعسل، وعندنا الثومه مع الشريحه والتين المجفف، يعني الا كان شي واحد معنا ماشي من المغرب، وزيت البلديه زيت الزيتون. جوج وصفات غادي تجربوهم، غادي يعجبوكم بزاف، غادي تستغناو بهم على السيويات وعلى الادويه الصناعيه. وكنتمنى لكم دائما الصحه والسلامه والعافيه يا رب العالمين. وكيف العاده دمتن جميلات، دمتن انيقات، ودائما مرحبا بكم في قناه هدى الشمس. باي باي.